احنا لا شيعة علي بن ابي طالب، حكومتنا شريعة علي بن ابي طالب، حكومتنا اسقاط علي بن ابي طالب، اسقاط الحسين ابو عبد الله، اسقاط الكل الاسلام والكل شيء. وبراءة منهم علي، وبراءة منهم الحسين، وبراءة منهم الاسلام، قال انهم كفرة وظالمين وما يخافون الله. وبياح الله، بياحك يا الله، بياك يا الله، انتقم منهم ذولا، انتقم منهم، خلصت منهم. شيلوك من بيتك وعافوك قاعد بتشول. ها هل تشوف هذيك؟ الله ينتقم منهم، الله ينتقم منهم. وين ولا عمر وديت الهلا، ومرتي وديت الهلا، ها؟ وغراض الكلمة قلت عم خذ غراض ولا وين ظل يوم هذول كوات، ظل يوم هذول كوات كل سوق قطين واحد وانا عاد وعلي المعاون. الله ينتقم. بعد وين اولي؟ وين امشي؟ هذيك حكومته. هاي شوفوا، هاي شوفت عينكم، هاي العالم، هاي حال العالم، هاي بايام الاربعينيه مال الحسين، بايام شهر محرم، بايام شهر محرم يسوون هيك. الحسين طلع على الاصلاح، ما طلع على مساعدة الفقير، طلع على الحسين، ما طلع على اذيه الفقير. هم يطلعون يصيحون على الاصلاح، لا الله ينتقم منكم اهل القدسية، كلهم كذابه، كلهم كذابه. رئيس جمهورية كذاب، رئيس وزراء كذاب، رئيس برلمان كذاب، نواب برلمان كذاب، من هاللي مو كذاب؟ رؤساء كتل كلهم كذابه، كلهم رؤساء كتل ذولا كلهم كذابه.